الأضحى المبارك. نحيي كاع الأمة الإسلامية والعربية وإخواننا الجزائريين وخاصة الفلسطينيين. فيما يخص يعني اليوم الثاني من العيد، يعني كشعب الجزائري معروف يعني يوم الثاني تاع العيد يروح صلة الرحم، يعني يروح للأهل ديالو. كيما أنا دوكا راني رايح، أنا رايح للبلاد، راح نشوف العجوز. العيد خدمت الخميس وخدمت الجمعة، ما ساعدنيش الحال باش نروح يعني عند العجوز. اليوم راني رايح باذن الله ان شاء الله نروح نعيد عند العجوز ككل جزائري. وكاين ناس يعني كما نشوفوا احنا في العاصمه، يعني العاصمه يعني تشوف فيها فارغه، لانه الناس كامل يعني خدامين هنا ومحال تاعهم هنا يروحوا يعيدوا في بلادهم، في الولايات تاعهم. الحمد لله احنا كما يقول لك العيد جاز يعني جاز مليح. وكي تكون الامن والسلم في اي بلاد، يعني كل موسم يجوز فيه مليح وكل عيد يجوز فيه مليح. في الاخير نقول صح عيدكم كاع الامه الاسلاميه والعربيه والجزائريين وخوتنا الفلسطينيين ان شاء الله، والسلام عليكم.